ها هو خوتي، ها هو. شوفوا اللي كيدير ليا المشاكل. ها انتم شوفوا، هو هذا اللي قلت لكم البارح اللي غادي نصوروا لكم. ها انتم شوف، فندي في البانكو، ولكن ها انتم هذه ديالو محيده، ها هي ديالو محيده كطيح بوحدها. وانتم هذا هو اللي دوز ليا الغاز البارح، بنتي كنت غنطرزه فيها، سمعتوني اخوتي؟ ها شتي هذا البانكو خلاص، ها انا دايرة في البانكو، ها دايرة في البانكو، هادي الباب ديال البانكو. هانتوما كتشوفوا، قلت لكم انا في الصباح دابا نصوروا لكم. ايوا هذا يا خوتي راه اخطر ما كاين. صبر نوريكم الماركه. هاد الماركة هادي ديال الشينوا هي هادي. انا قلبته باش وريته لكم. خلاص هاد الباب ديالو كطيح غير بوحدها. هادي هي الماركة ديال الشينوا اللي قهراتني، كتطرزيني في بنتي. هانتوما يعني حالته ما هي حاله كما كان جا غسلوا ليا مول الشبويات وصافي، خلاها هكا، بقى هكا الباب غير كتوحلها كطيح. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي. ايوا صافي هادشي اللي كاين اخوتي، هادشي اللي كاين. الحمد لله غير اللي بقات لي بنتي على خير وبخير، وكتب لها ربي عمر جديد. والله القسم الا كتب لها ربي عمر جديد. هاد ال chauffe-eau خطر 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 يا خوتي، خطر. كما قلت لكم انا راه درت البصمة الصباح، راه عطاوني ال reçu، ومن ال reçu طلعت نطيب السنان. ها ديك الدرس هادي عذباتو شي شوية، بعيدة شي شوية عذباتو. ودابا تكيت نرتاح شوية وعاد نوض نتفتف في الدار شنو خصني ندير وشنو خصني نفعل. واحد السيدة عيطات لي قالت لي اجي عندي، اجي عندي اليوم ولا غدا. ايوا تا نقول لها حتى الغدا وصافي. دابا راني مزيان. يلا خوتي نهاركم مبروك، الله يتقبل صيامكم باذن الله. جيت مسخصه من فمي نشف عليا، قطرة الماء ما عنديش في فمي، قطرة الماء ما كاينش في فمي. يلا خليتكم على.